دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. أبها السياحية أبها الدعوية، أبها السياحية أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية. بسم الله وعلى اسم الله. بسم الله نبدأ، بسم الله نسير، وإلى الله المنتهى وإلى الله المصير. والصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله ومن اجتبى ومن سار على أثره ثم اقتفى إلى يوم الدين. أما بعد، صاحب السمو الملكي الأمير فيصل ابن خالد ابن عبد العزيز آل سعود أمير منطقة عسير، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، ها هي خيمة أبها السياحية الدعوية في عامها الخامس تقف في لحظة من لحظات النعيم لتهديكم سلاما تسطره بحروف من ذهب على صفحات من نور، ليبقى أبد الدهر أعطر من الزهر وأندى من الورد. سلام قولا من رب رحيم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام من الرحمن في كل ساعة، وروح وريحان وطيب وعنبر، لكل امرئ منكم سلام يخصه، لكل امرئ منكم سلام يخصه، يبلغه الأدنى إليه ويخبر، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب السمو، حللتم خيمتنا فأحاطنا الفخر، وجئناك ببضاعة الشكر، لاهجين داعين مغتبطين أن استقطعت من وقتك لتسعد خيمتنا، وفرغت من أشغالك لتشرف ليلتنا. فمرحبا ألف وألف مرحبا، غنت الأرياف أهلا والسهول مرحبا، في مرحبا في مرحبا يا مرحبا. صاحب السمو، هذه الليلة تكتسي بحضوركم الحلل وتتوشح الجمال. يا سحاب الفكر حلق، في سما أبها تعلق، دعها تمطرني معاني في حضور أبها أمير. هذه ليلة من ليالي النعيم، بل إنها نجمة في سماء الأديم، لأنها ليلة
من ليالي أبهى البهية ليلة تضمخت بعبير أنفاس العطاء وتعطرت بشذا الأخلاق. إنها ليلة هنا في خيمة أبها تضوع فيها المسك، هنا افتر فيها العنبر، هنا ليلة يلتحم فيها العطاء والولاء والانتماء. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، ورتل القرآن ترتيلا. أفضل الحديث وأعظم قيلا آيات بينات من كتاب الله جل جلاله يشنف بها الأسماع القارئ الشيخ عبد الخالق ابن عواض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، مرحبا بكم في عرس لعسير بهي، مرحبا بكم في جمال لأبهى ندي. نترككم الآن مع كلمة لمدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، الدكتور محمد بن سعيد القحطاني، فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من دلنا على الباقيات الصالحات. ثم أما بعد، صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. وطبتم وطاب مساؤكم بخير ما تطيب به مجالس الذكر ومجالس الخير التي تختم بمغفرة ورضا الرحمن وحسن العاقبة عنده حين يجزي الإحسان بالإحسان. وإنه لمن دواعي السرور والغبطة والامتنان أن يكون هذا المجلس برعاية الأمير المبجل الصالح فيصل بن خالد بن عبد العزيز للاحتفال باختتام مناشط خيمة أبها السياحية الدعوية لصيف هذا العام 34 بعد
1400 سنة من هجرة المصطفى عليه الصلاة والسلام. وقد تنوعت وتعددت تلك المناشط الدعوية ما بين تعليمية وتربوية وترفيهية ورياضية وتدريبية قدمها علماء ودعاة أجلاء ومهرة متخصصون في المناشط المصاحبة للمحاضرات العلمية الدعوية، والتي كانت تقدم للرجال وللنساء والأشبال خلال 14 يوماً. وإن كل منصف اطلع على تلك المناشط وإقبال أهل المنطقة وزوارها عليها ليشهد شهادة حق على أنها أصبحت مطلباً ملحاً من مطالبهم الصيفية، وهو ما أدركه هذا الأمير الصالح منذ 5 أعوام، حيث تأتي على رأس قائمة اهتماماته بين المناشط الصيفية التي يوافق عليها ويرعاها بنفسه ويوجهها، وليس بغريب، على سليل مجد أدرك أجداده وآباؤه الملوك منذ عهد المؤسس إلى هذا العهد الزاهر الذي يستظل بحكم خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز أيده الله وأبقاه ورعاه. أدرك أولئك الأمجاد دور الدين في قوة الدولة وتماسكها وتآلف أفرادها واستتباب أمنها ووحدة صفها منذ اللحظات الأولى للتأسيس، ولذلك سلمت ولله الحمد والمنة مما لم تسلم منه كثير من بلاد الله من الخوف والمرض والجهل والفقر، ولا زلنا في عافية من الله وفضل بسبب التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإقامة شعيرة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وتحكيم شريعة الله عز وجل في جميع مناحي الحياة. وهذه الخيمة مع بقية الخيام المقامة في منطقة عسير ثمارها يانعة وقطوفها دانية، يقطفها أب وأم أو أحدهما صلاحاً في الذرية وتماسكاً في الأسرة، ويقطفها شاب أتقن مهارة من المهارات الضرورية لنجاحه في الحياة، كما يقطفها زوج وزوجة أوشكا على قطع حبال المودة والسكن والرحمة بجميل العشرة، ويقطفها المجتمع بأسره بكثرة الصالحين والصالحات الذين يدركون دورهم ومسؤوليتهم في المحافظة على أمن هذا البلد ومقدراته، ويعون الدور في البناء والتنمية. صاحب السمو، أتقدم لسموكم الكريم بجزيل الشكر على دعمكم واهتمامكم وتوجيهكم ورعايتكم حتى هذه اللحظة للمناشط الدعوية، وألتمس من سموكم المزيد، فإن ما تبذلونه يا صاحب السمو في هذا المجال من أجل القرب التي تقربكم من الرحمن وتثقل الميزان وترفع ذكركم في العالمين. وإني بهذه المناسبة أشكر رئيس ومدير وكافة أعضاء المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد في أبها على الجهود الجبارة التي بذلوها ويبذلونها احتساباً لوجه الله من أجل حماية وصيانة المجتمع من كل ما يستهدفه من أعداء الدين بالفساد في الدين أو العقل أو العرض أو النفس أو المال أو في علاقة الراعي بالرعية والعلاقة بالعلماء.
أختم بالشكر لكل الداعمين والرعاة على ما قدموا من مال أو جهد لهذه الخيمة أو غيرها من مناشط الدعوة إلى الله، وأسأل الله أن يخلفهم خيرا. شكر خاص لكل داعية تكرم بالمشاركة في تقديم المحاضرات والدروس، ولكل مشارك ومشاركة في نجاح برامج هذه الخيمة. الشكر موصول للجهات الإدارية والعسكرية والإعلامية التي كان لها جهد ملموس طيلة أيام المخيم. ختاماً، أسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعنا مع أميرنا الصالح والحضور في جنات عدن مع الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أسأل الله أن يديم على هذا البلد أمنه وأمانه واستقراره ورغد عيشه، وأن يرد كيد من يكيد له في نحره. أسأل الله عز وجل أن ينقذ المسلمين والمسلمات المضطهدين والمضطهدات في مشارق الدنيا ومغاربها، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صاحب السمو، القلب هلل واللسان يرحب، وحضوركم يرضي الفؤاد ويطرب. أهلا من القلب الصدوق أقولها لا، ليس يحصى ما أريد ويكتب. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم لخيمة أبها السياحية الدعوية في عامها الخامس، كلمة يلقيها الدكتور عبد الله بن محمد الشهراني، المدير التنفيذي لخيمة أبها ومدير إدارة الدعوة والإرشاد بالمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، ضيوفنا الأكارم، حياكم الله ومرحبا بكم. أهلا وسهلا بمن وصل على الرؤوس والمقل، قلوبنا هي المحل وهي فسيح المقعد. أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية منا تزف إليكم. أحبابنا، ما أحسن الدنيا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. ضيوفنا الأكارم، هذه الخيمة هي أحد مناشط المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها في عامها الخامس وفي نسختها الخامسة. 5 سنوات من العطاء والبذل، 5 سنوات من التجديد والإبداع، 5 سنوات من التطوع الصادق في خدمة الدين ثم في خدمة هذا البلد لتحقيق أهداف هذا المكتب في حفظ هذا المجتمع وصيانته مما يمكن أن يغزوه من أفكار غالية أو جافية. في سنتنا الخامسة أكثر من 550 متطوعاً في أكثر من 25 لجنة في القسمين الرجال والنساء، نفذوا مئات الفعاليات على مساحة 50,000 متر مربع في 35 خيمة. صاحب السمو، في مسيرة هذه الخيمة مواقف لن تنسى. من هذه المواقف موقفكم النبيل قبل 2 أو 3 حينما عقدتم مؤتمراً صحفياً لتدشين مناشط أبها في ذلك الصيف، فقام أحد من سأل ورمى هذه الخيمة بالتطرف والإرهاب،
فألقمتموه حجرا وبينتم أن مهرجان أبها كاملا ليس فيه أي تطرف، ومضت المسيرة بعد ذلك، وصرنا نسمع إما في مقالة مكتوبة في صحيفة أو في منتدى أو تغريدة يرشق بها بعض التهم التي ترمي هذه الخيمة وأمثالها من المناشط ببعض التهم التي لا صحة لها. وأمام هذه القضايا أقف 3 وقفات يسيرات. الوقفة الأولى أن هذه الطريق، طريق الدعوة إلى الله تبارك وتعالى والعناية بالمجتمع وإصلاحه وحفظ أفراد الأسرة جميعا واستهدافهم بالمناشط التي تحفظهم، هي مسيرة الأنبياء والصالحين. وطريق الصالحين كما علمتم بها الأشواك تكثر لا الورود، فسنصبر على ما أصابنا مبتغين في ذلك الأجر من الله تبارك وتعالى، مرتضين أن نسير على المنهج الذي رسمه لنا الله تبارك وتعالى ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وسارت عليه هذه الدولة المباركة تعلنه صباح مساء في كل وقت وفي كل حين. الوقفة الثانية: قديما وفد كعب بن زهير على النبي صلى الله عليه وسلم، وكان قد قيل عن كعب ما قيل، فلما قدم على النبي صلى الله عليه وسلم قال قصيدته المشهورة التي في ثناياها قال: نبئت أن رسول الله أوعدني والوعد عند رسول الله مأمول، مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعيظ وتفصيل، لا تأخذني بأقوال الوشاة ولم أذنب ولو كثرت عني الأقاويل. فرمى النبي صلى الله عليه وسلم عليه بردته، وصارت هذه القصيدة تعرف بالبردة. هنا منهج نبوي كريم أن يتثبت من كل شائعة وإشاعة، والنبي صلى الله عليه وسلم أشار إلى الشمس في رابعة النهار وقال: على مثلها فاشهد، على مثلها فاشهد. الوقفة الثالثة: من هنا شق الهدى أكمامه وتهادى موكبا في موكبي. من هنا ومن هذا البلد الكريم خرجت الرسالة، وخرج هذا النور ليضيء أركان العالم كله بنور الرسالة ونور الوحي، وبناء عليه فلسنا في حاجة إلى أن نستورد أفكارنا أو مناهجنا من غير كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم، بل ونصدر ما فيهما للعالم كله، ونصدر ما فيهما للعالم كله من منهج رشيد ارتضته هذه الدولة وارتضت أن تقوم عليه. أيها الأحبة، هذه الخيمة بمناشطها في هذا العام جددت في بعض أماكنها ومواقعها، ومن كنا نعتقد أنه من أفراد الأسرة لا يصل إلينا فنستهدفه بأعمالنا ذهبنا نحن إليه في هذا العام، وفتحنا فرعا لهذه الخيمة على حزام أبها الدائري أسميناه مركز الخير الشبابي، وجهنا فيه الجهود للذين يمشون على الحزام ولا يأتوننا في مناشطنا هذا. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينفع بهذه الجهود وأن يجعلها في موازين حسنات من بذل ومن دعم ومن أرشد. ختاما أيها الأحبة، أوجه رسائل من الشكر، ومن لا يشكر الناس لا يشكر لله. الشكر الأول لأمارة منطقة عسير ممثلة في صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز، الذي تعودنا على دعمه المباشر لهذه الخيمة في كل مناشطها. ثم الشكر موصول لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد في منطقة عسير، وعلى رأسها فضيلة الشيخ محمد بن سعيد القحطاني، الذي كان في أغلب أيامه ولياليه معنا قلبا وقالبا قبل هذه الخيمة وأثناءها وبعدها. والشكر بعد ذلك للجهات الداعمة والراعية، الجهات الحكومية التي ساندتنا قلبا وقالبا في تنفيذ مناشطنا، والتي سترونها من خلال التكريم الذي سوف يحصل، والرعاة الداعمون
الذين لولاهم بعد الله تبارك وتعالى لما استطعنا أن نصنع شيئا. يجود علينا الخيرون بمالهم ونحن بمال الخيرين نجود. ثم الشكر موصول بعد ذلك للمتطوعين والمتطوعات الذين بذلوا جهدهم ووقتهم، أكثر من 550 بينهم المتقاعدون والمتقاعدات وأعضاء وعضوات هيئة التدريس في الجامعات والمشرفون والمشرفات والمعلمون والمعلمات، ومن كل قطاع يوجد لدينا متطوعون يخدمون في هذه الخيمة. أولئك إخواني فجئني بمثلهم إذا اجتمعت يا جرير المجامع. فشكر الله لهم جهودهم وبارك الله لهم في أوقاتهم وأعمالهم وأعمالهم، ومزيدا من البذل لحفظ أنفسنا ومجتمعنا كما أراد الله تبارك وتعالى لنا. أيها الأحبة، أختم كلامي بما سمعتم، وأسأل الله تبارك وتعالى لنا ولكم التوفيق، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، المكتب التعاوني استشرف المعالي وبحث عن اللآلئ، فأورد أهالي المنطقة وسكانها ومصطافيها حدائق ذات بهجة وظلا ظليلا في أفياء هذه الخيمة السياحية الدعوية. عانق السحاب والغيم ببرامج احتفالية، مهرجانية، كرنفالية، سموها ما شئتم يا صاحب السمو. المهم أنها برامج جعلت من عسير تنوفة للتميز والرقي. ندعوكم الآن ونستأذنكم يا صاحب السمو لمتابعة الفيلم الوثائقي عن خيمة أبها السياحية الدعوية في عامها الخامس. أبها، لؤلؤة السروات التي تختال في صيف الوطن الحار بثوب مرفل، تداعبه نسائم عرف أزهارها وأشجارها وأريج قهوتها العربية وعودها الأزرق. أبها، محط الأنظار وقبلة الزوار بفعاليات صيفية وسياحية نقية يتربع على عرشها خيمة أبها السياحية الدعوية. هنا تجد الأسرة كلها مبتغاها وتنهي على أعتاب المكان رحلة مناها. خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة لعام 1434 للهجرة، مفخرة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بإشراف من فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، وبدعم ومباركة من صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز آل سعود أمير منطقة عسير. خيمة أبها تاج على رؤوس العاملين فيها والمتطوعين، فقد شارك بالعمل فيها أكثر من 550 متطوعا ومتطوعة، حيث زادت في هذا العام طاقة الاستيعاب للمكان، فهنا قامت 35 خيمة مختلفة الحجم والوظيفة على مساحة 50,000 متر مربع. ودعونا نقترب أكثر لنسبر أغوار هذه القرية الموسمية الماتعة، ونطوف في رياض جزء منها لنطالع حجم العمل وروعة المكان. من بعد صلاة العصر تبدأ الحياة تسري هنا، فالتراحيب تتعالى من خيمة بيت الأجاويد التي تستقبل زوارها بفضائل العادات والتقاليد، فالمكان يربطك بالماضي والضيافة تدخلك أجواءه، حتى إذا شبت النار وانتصفت الكرامة يبدأ القصيد الجنوبي بلحن عذب وصوت شجي ومعان سامية. من يتقي رب دروبه عوالي. تنتزع نفسك من المكان فترى شبابا ينظرون إلى الساعة حينا وحينا
يرمقون خيمة التدريب، يدفعك الفضول للدخول لتجد لونا مختلفا من المتعة. فهؤلاء شباب تحلقوا على مائدة التطوير، ينهلون من مهارة المدرب ويضيفون الجديد إلى خبراتهم، فهم بين تخطيط ناجح ومهارات قيادية وتعمق في طرائق التفكير وتأصيل منهجي لبناء الأسرة. تخرج بهدوء من المكان الرزين إلى الساحة من جديد لتعاود أصوات النشاط والحركة والجلبة رحلتها في سمعك، ولكن بشدة أكثر، لأنك تقترب من خيمة الأشبال التي ازدحمت برجال المستقبل وبناة المجد. ها هم يرسمون وينشدون ويتعلمون في جو من المرح وتحت إشراف ومتابعة من فضلاء يتلذذون بأصواتهم ويستمتعون بشقاوتهم ويبنون فيهم القيم والمحامد. تخرج هذه المرة لتعود إلى الساحة التي أصبحت عندك الآن أكثر هدوءا ورزانة. يتردد في المكان مصطلح القيم، نعم، إنه يتردد في خيمة بناة المعالي التي يتعرف الشباب فيها على قيم العلم والمسؤولية والصدق والعفة، ويطالعون أسرار الطب والفكر والتدرج في طلب العلم. إنها وجه آخر للتدريب، ولكن بطعم المنافسة الثقافية والممارسة العملية والجوائز التقديرية. لن تخطئ عيناك وأنت تتجول في المعارض المصاحبة التي تطل على الساحة وتنفذها جهات رسمية ودعوية وخيرية وخدمية، وبجوارها ترى شبابا أكثر حيوية ونشاطا يصورون ويوثقون، ثم يأوون إلى خيمة اسمها المنتدى الإعلامي التي تعد بحق إضافة نوعية غير مسبوقة وقصب سبق لخيمة أبها، حيث تقدم فيها دورات إعلامية وفنية متخصصة في التصوير وكتابة التقارير وإخراج الأفلام وغيرها، يقدمها نخبة من المتخصصين والإعلاميين. إنها صورة مشرقة لاستدامة المعرفة وبناء لمستقبل الإعلام في المنطقة. وقريب من نشاط هذه الخيمة تقف خيمة تيوب في عامها الثاني، وفيها يجد الشباب المقاطع الهادفة ويبنون في التقنية القيم النافعة. يساعدهم في ذلك خدمة تقديم التطبيقات الدعوية للجوالات الذكية. أما الرياضة فهي حاضرة أيضا في هذا العام، تجدد من خلالها خيمة أبها شبابها وتنفي ترهلها وتقوي عزيمتها بدور في كرة القدم وسباق لاختراق الضاحية، بالإضافة إلى فعاليات الخيمة الترفيهية التي تشتمل على الألعاب الممتعة وتنظيم التنافس الشريف. وحين يرتفع صوت الأذان الشجي معلنا وداع يوم مضى، تتهادى الخطوات إلى الخيمة الأم، حيث تقام الفعاليات الكبرى، فيعتلي منبر الكلمة فيها بين العشاءين قامات دعوية سامقة جاءت من أرجاء الوطن كله لتنصح برشد وتعظ بحكمة وترسم منهجا وسطا بأسلوب بديع ينتهي إليه بيان الفصحاء وترنو إلى روعته أعناق البلغاء. فجزى الله أهل أبها أميرا وعلماء ودعاة ومشايخ وشباب وفتيات ممن حضر في هذا اللقاء أو شارك، جزاهم الله عن الإسلام والمسلمين خيرا، وإننا والله لنعتز بهم ونفخر بمثل هذه الأعمال الطيبة التي فيها خدمة للدين وللبلاد وللعباد وللمجتمع بأسره على خطى واثقة وعلى منهج مدروس وسطي معتدل يبث الخير ويدرأ عن الأمة الشر. وبعد العشاء الآخر رحلة في عمق آخر من أعماق النفس، حيث تبدأ متعة الحوار وأحاديث الذكريات ونبض القصيد، يتخللها الصوت الشجي والمنافسة الطريفة واللعبة المثيرة والجائزة القيمة. وعلى مرمى النظر من هذا المكان يأوي نصف المجتمع إلى مقر الفعاليات النسائية، وبزيادة نوعية تفرضها طبيعة المرأة وحاجاتها المعرفية والمهارية والتربوية،
إذ تتوسط المكان خيمة الظلال الوارفة التي تأخذ المرأة في سياحة منبرية ومسرحية على مدى 6 ساعات يومية. وغير بعيد عنها خيمة نبض بنات التي تستهدف الفتيات بدورات ومسابقات وإلقاء وإنشاد. فخيمة رياض الجنة التي يعتلي منبرها داعيات وأستاذات الجامعيات يشرحن المتون ويقدمن الآداب. أما خيمة عطاء وارتقاء فهي خيمة التدريب النسائي في أسرار النجاح ومهارة التفكير والإسعافات الأولية. ويبقى لزهرات المستقبل وبراعم الطفولة مساحة لا تغفل في خيمة جيل التميز، بالإضافة إلى خيمة هداية والتي أثمرت عن إسلام عدد من العاملات ولله الحمد. ولقد حرصت خيمة أبها السياحية الدعوية على استمرار منهجها في مد جسور التواصل مع المجتمع ورموزه، فاستضافت في لياليها عددا من المسؤولين والأعيان الذين تعرفوا على مناشط الخيمة وبرامجها الثرية. وفي هذا العام تجاوزت خيمة أبها حدود المكان وحرصت على الوصول للمقيمين والزوار حيثما كانوا، فاستهدفت السياح في منتزه السودة بخيمة المصايف، ووصلت للشباب في أماكنهم على حزام أبها في مركاز الخير الشبابي. وفي طريق القادم لأبها من الحجاز وضعت 3 مخيمات تعد صورة مصغرة عنها في مناطق بلحمر، حيث النقطة الأخيرة لأعمال المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. هذه خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة، وهذه أبرز معالمها وفعالياتها. وها هي اليوم تلملم آثارها في المكان، لكنها ستبقى على الدوام حاضرة بتأثيرها في القلوب والعقول، ولتعلق الآمال بقادم أجمل وأمتع في خيمة أبها السياحية الدعوية السادسة. سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. السمو أيها الحفل الكريم، نترككم الآن مع التكريم يتلوه الأستاذ عبد الإله المرزوقي. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، لئن سطرنا عبارات الشكر وصغنا كلمات العرفان فليتسع المجال لشكر كل من ساهم في إنجاح فعاليات هذه المدينة الدعوية المباركة، لكننا نخص بشكرنا جهات وأفرادا كانوا شركاء فاعلين وداعمين مساندين. ندعو سموكم الكريم لتكريمهم في هذه الليلة وهم على النحو التالي: أولاً، رعاة الخيمة. الراعي الرئيسي جمعية البر بأبها. الرعاة الماسيون
مؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجحي الخيرية، مؤسسة محمد وعبد الله إبراهيم السبيعي الخيرية، شركة حديد الراجحي، شركة الاتصالات السعودية، الرعاة الذهبيون، مؤسسة آل الجميح الخيرية، وقف سعد وعبد العزيز الموسى، مستشفى أبها الخاص، مجموعة بن لادن السعودية، هيئة الإغاثة الإسلامية العالمية، مؤسسة أنس للإنتاج الفني والتوزيع، الراعي المشارك، شركة القصير السعودية المحدودة، الراعي التدريبي، مركز بناء الأجيال للتدريب، الراعي الإعلاني، كنوز للأعمال الفنية، الراعي الإلكتروني، صحيفة تواصل الإلكترونية، صحيفة عسير الإلكترونية، صحيفة عسير نيوز الإلكترونية، صحيفة المواطن الإلكترونية، صحيفة أبها الإخبارية الإلكترونية، مشروع الوقف الإعلامي للفتاة مزنة الخير، شبكة القرآن الكريم. ثانياً، شركاء النجاح، الجهات الحكومية، ثانياً شركاء النجاح، الجهات الحكومية، فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، أمانة منطقة عسير، الشركة السعودية للكهرباء، المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير، فرع الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بمنطقة عسير، جهاز التنشيط السياحي بمنطقة عسير، الإدارة العامة للتربية والتعليم بمنطقة عسير،
هيئة الهلال الأحمر السعودي بمنطقة عسير، الخطوط الجوية العربية السعودية، مركز تلفزيون أبها، فرع هيئة حقوق الإنسان بمنطقة عسير، القطاعات العسكرية بالمنطقة، قيادة المنطقة الجنوبية، شرطة منطقة عسير، المديرية العامة للجوازات بمنطقة عسير، المديرية العامة للدفاع المدني بمنطقة عسير، الإدارة العامة للمرور بمنطقة عسير، إدارة مدينة الملك فيصل العسكرية، إدارة الدفاع المدني بأبها، قيادة الدوريات الأمنية بمنطقة عسير، الدوري الرياضي، أقيم دوري رياضي بالخيمة، وحصل على المركز الأول فريق نجمة الخميس. يتفضل كابتن الفريق لاستلام كأس الدوري وجائزة مالية قدرها 1000 ريال. حصل على المركز الثاني فريق التحدي، وحصل على مبلغ 1500 ريال. يتقدم كابتن الفريق لاستلام جائزته. هداف الدوري الكابتن علي يحيى، حقق 11 هدفاً من فريق نجمة الخميس، يحصل على كأس هداف الدوري. صاحب السمو الملكي، يتشرف المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بتقديم درع تذكاري لصاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد أمير منطقة عسير. شكر الله لكم يا صاحب السمو، ولكم من الشكر أعطره، ومن الكلام أعذبه، ومن التقدير أنقاه. دمتم بخير وعلى خير وإلى خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة
تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيكون بإذن الله عز وجل بعد صلاة العشاء إكمال حفلنا للمتطوعين والتكريم لهم جميعا، فتويها لذلك وفقكم الله. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبهى الدعوية، خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبهى الدعوية تدعوكم